وصبح نهار جديد. تكلمات هينة المناقربات تقاضى. خاصنا هاد الدوار اللي نحطو رجلينا فيه نتقداو اللي يكفينا بين ما وصلنا لمرادنا. الله يخليك، ما في اللي تجرجر بحال الجرجره ديال هاد القبيله اللي خرجنا منها. ما تكلمي مع حد ولا تدصري شي حد. لا توصيتي على بكاه عمر داود ما يبقى يعاود. غناخدو غير اللي لينا ونمشيو في حالتنا بلا ما نضيعو في الوقت. ايوا على سلامتك منين فهمتيها. كملوا الطريق ويوسف مرة ارمق هينة بنظرة حتى كيحس على راسو ويحضر راسو يتمشى. بدات الشمس كتدفى ومازال ما بان لا غاشي لا ماشي والو، غير الخلا. تكلم يوسف، مازال ما بان لينا والو. كيبان لي هاد الليله ملقانا العرا تاني. ما عندنا ما نديرو من غير الصبر. الباهيه قالت لي بلي هاد الدواور بعاد شويه بحال والو، يا نوصلوا هاد الليله ولا في الصبحيه. كملوا الطريق، مرة يوقفوا يرتاحوا ويشربوا ويوكلوا حميرهم، ومرة يوقفوا هما يرتاحوا من حر الشمس والعيا ديال المشي. تنص الليل والشمس غربات وراحت. وقفات هينة عيات وبلغتها تقطعات. طال عليها الدم، ها اللي ما بغيناش البلغة العزيزة تقطعات. يوسف بدا كيضحك، اللي سمعك يقول هاد البلغة مديورة من الجلد الحر ومطروزة بالصم والحرير. حتى نرجعو وناخد ليك بلاصة البلغة 10. غوبشات فيه دوك 10 د البلاغي خدهم لمراتك، وهاد البلغة حسن ليا من داك الذهب والصم ديالك. الحاجة العزيزة ما ليها تمن، وهادي كانت هدية من عند جدة الله يرحمها. كانت بغاتني نلبسها نهار فرحي ومكتوبي، ولكن خفت رجلي درتها بيا. اش داني نلبسها؟ كون غير خليتها نشم فيها غير ريحتها. يوسف سكت وما بقى زاد كلمة. واخا هكاك غنحيدها ونخليها عندي حتى نرجعو ونخيطها. حيدت البلغة من رجلها ودارتها في الرزمة ولبسات وحدة اخرى. يوسف بغى يتلف الهضره ونسيها. كيبان ليا نحطو الرحال هنا ونباتو فيه هاد الليله وغدا نكملو على طريقنا. دوراتها في راسها. الصراحه حتى انا عييت وما بقى عندي لا جهد لا قوه اللي يزيد يكمل. بغيت غير نعمر كرشي ونعس. وداكشي اللي كان. نصبوا الخيام وتعشاو. من كثرة العيا هينا نعسات، اما يوسف بقى مقابلها حتى ما حس امتى عينو غفات. صوت الصداع عند راس يوسف فيقو، ما عرف باش تبلع وتدهش. حل عينيه مزيان، كيبانو ليه الرجال طوال لابسين سلهام وهازين السيوف في يديهم. هينا حتى هي فاقت وهي كتفوه وتدور في راسها. عاد وعات وعقلات، جمعاتها بوقفة هي ويوسف وكيشوفوا شكون هذا اللي حداهم. نقز واحد من دوك الجماعة، شكون نتوما ومنين جيتو؟ واش نصابة ولا سراقة؟ يوسف خنزر، وشكون انت بالسلامة اللي تكلمنا ولا تسولنا؟ أرض الله واسعة وعريضة، نعسو فين ما بغينا ونحطو رجلينا. جاوبونا في الشخص. هاي كتبان ليا زعيم وباغي تموت بالزربة. غير بشوية عليك، واش ما عارفينش باللي هاد الأرض تابعة لقبيلة الحجاج اللي حاكمها الشيخ عمر، وباللي أي واحد حط رجلو في هاد البلاد كيخضع لقانونها والعرف ديالها. وقف يوسف قدام هينا من بعد ما شاف شوفات الغريب ليها. حنا ما نصابة ما سراقة وما كيهمنا لا شيخ عمر لا انت، ودابا سير من هنا. الغريب شاف رجالو واشار لهم براسو. بالزربة كانوا دايرين بهينا ويوسف. يوسف اللي مخبيها ورا ظهرو. تبسم الغريب. دابا غادي نعرفوا واش كيهمك الشيخ وكلمتو ولا لا. يلا هديوهم من هنا. هما وترحالهم. يوسف يلا غيجبد الخنجر ديالو. تجمعوا عليه 3 شدوه، وهينا واحد دار لها يدها ورا ظهرها وكتركل وتعاير، ولكن والو. اطلق هاد شعر الشجره، طلق بغيت ليك ضربه اللي تعطي دقتها ما تبرا، واطلق مني. يوسف وهينا عياو ما يحاولوا يحرروا يديهم، ولكن الرجال كانوا قوى منهم وكتار عليهم. في واحد الدار كبيره بزاف بحال شي زاويه فيها كثرة الرجال والعيالات ما باينينش من غير الخادمه بوحدها اللي غاديه جايه. في واحد بيت واسع جالس واحد الراجل كبير، لحيته وشعره اللي مغطيه بالرزه بيض بالشيب. جالس جلسه بحال الحكام ومحاوطينه رجال كبار في العمر، وكاين حتى اللي صغر منه كيتناقشوا على شي حاجه حتى تسمعات الهضره والغوات. الراجل الكبير دور وجهه غوبش وهو يوقف، لا هو لا اللي معاه. تكلم الشيخ. اش هاد الصداع ياك لاباس؟ تم داخل داك الغريب وعطى السلام للشيخ.
سيدي، لقينا واحد جوج غراب، مرا وراجل، عند الكدية العالية ديال القبيلة، ما عرفناهم الصابة ولا الشفارة. دخلهم لهنا، دخلوهم الحراس ووقفوهم قدام الشيخ. هينا نترات يدها ويوسف دفع اللي كانوا شادينه. شاف فيهم الشيخ مغوبش. شكون نتوما وشكون مصيفتكم وشنو كديروا هنا؟ يوسف تكلم بنفس طريقة الهضرة. واش لازمنا نجاوبوك على هاد المعاملة الزينة؟ حنا بهايم اللي جرجرونا هاد الجرجيرة؟ ما تعليش عليا صوتك واحترم راسك وفين انت، وجاوب على قد سهمك. هنا هضرات هينة. خافت يوسف لا يلوحهم في شي حفرة. حنا ما نصابة ما شفارة، حنا غير رحالة كنمشيو من بلاد لبلاد، وكل دوار راح فيه لينا كنباتو فيه ونبيعو اللي قسم الله مسلعتنا ونشدو الطريق تاني. الشيخ شاف فيها بإعجاب، طلعها وهبطها، جلس وأشار للرجال اللي كانوا معاه يخرجوا. من ينخرجوا وبقى غير هو وهينة ويوسف. رجع شاف هينة بإعجاب. أشنو سماك الله؟ هينة. سمية زوينة بحالها بحال مولاتها. يوسف خنزر فيه تخنزيرة ديال القتيلة. رجع الشيخ شاف في يوسف. وانت أشنو سماك الله؟ هينة نغزات يوسف باش يتكلم. أنا سميتي الغالي. مرحبا مرحبا يا سيادنا، سمحوا لينا على هاد الحالة، ولكن ناس القبيلة محسوبين ومعروفين، وأي واحد دخل هاد القبيلة داخل كيخصنا نعرفو شكون هو ومنين. كيبان ليا العيا على وجوهكم، غنعيط على منانا الخادم تديكم ترتاحوا وتاكلوا، حسبوا الدار داركم. تكلمات هينة. ربي يخليك سيدي. عيط الشيخ على الخادم وعطاها التعليمات. جات داتهم لجناح الضيافة، كل واحد عطاتو بيت وحوايج نقيين وصواني ديال الماكلة. هينا عجبها الحال وفرحات وقالت أخيرا غادي ترتاح. نمشيو عند الشيخ. سيدي، انت عارف قانون ديال القبيلة باللي البنت اللي دخلتها وما كانت مزوجة خاصنا نزوجوها، وحتى الرجال هكاك أو لا؟ تكلم الشيخ. عارف هادشي، داكشي باش هاد هينا اللي دايره بحال القمرة المنورة غتكون حلالي بحال عيالاتي الاخرين. ولكن سيدي باش عرفتيها ما مزوجة والراجل اللي معاها ما باين عليهم حالة الزواج، وانا بانت ليا فيها، والشيخ الا حط عينو على شي حاجة حتى واحد ما يقلعها ليه. دازت العشية على خير وبخير، والأنغام في الدار خدامة. تدق الباب على هينا، وقفات وفتحات. كان يوسف اللي دخل عليها وسد الباب من موراه. تكلمت هينا. شفتي قبيله شنو كنتي غادي دير لينا؟ راه الواحد يتفاهم غير بالحسنى وباللسان الحلو. سولوا الجمل باش كتاكل الشوك، قال لهم باللسان الحلو. خنزر فيها يوسف. اش من حلو ولا مالح؟ واش انتي عمية ولا مدرقه الشمس بالغربال؟ واش ما شفتيش الشوفات ديال داك الشيبه العاصيه كيدير فيك ولا لا؟ لا لا لا، انت يمكن حفاليك القرشال، سيد كبير وما كبير غير الله، ودار فينا الخير، رديتيه كيشوف فيا وما نعرف شنو زدتي فيه هاد المره. هينا، تبع الراي اللي بكيك لا تبع اللي كيضحكك. انا راجل وكنعرف الرجال فاش كيكون دماغهم خبيت كيفاش كيفكروا. غتندمي. يلا نمشيو من هنا قبل لا يفوت الفوت. يلا غتجاوبوا حتى تدق الباب وتفتح، ودخلت منه مرة طويلة وعريضة كبيرة في السن، الجوهر مزين عنقها ونبايل الذهب مزينين يديها، بقفطان في الحمر وزيف في الخضر معلق فيه اللويز، والتبسيمة على فمها محلياها والنور على وجهها. مرحبا، نتوما هما الضياف جداد، داكشي اللي قالوه هو اللي كاين، تبارك الله الزين والبها حاضر ناظر. تبسمات هينا. ربي يخليك لالا، ولكن شكونتي؟ انا الغالية مرات الشيخ عمر مراتو الثانية. تبارك الله، علاش هو مزوج جوج؟ تبسمات الغالية. لا، مزوج 3 وانتي غتكوني عروستو جديدة. هينا خرجت عينيها وحلات فمها. كيفاش؟ اش كتقولي يا لالا؟ وشنو كتخرفي؟ هذا هو قانون القبيلة، المرأة إلا دخلت ليها ولا اللي وصلت لسن الزواج كيزوجها الشيخ، إلا عجباتو كتكون ليه، أما إلا ما أسرتش ليه العين كيزوجها لواحد من خدامه. ولكن انتي عندك الزهر كيهرس الحجر حيت عجبتيه وفتنتيه. هينا كتحرك راسها يمين وشمال. ولكن هادشي راه ما يمكنش. علاش؟ انتي ما عارفه والو على هاد قانون القبيله؟ بالعطريقه، لا ما عارفه حتى حاجه. جلسات الغاليه وجلسات هينا حداها وبدات كتعاود ليها حتى سالت كلامها ووقفات
وجدي راسك، العشاء غيكون وكل شي حاضر، ومنها يتعلن على زواجك انت والشيخ. واش هاد الشيخ كيتزوج اي وحده سواء كانت بنت ولا هجاله؟ ضحكات الغاليه، ما كتهمو حاجه، المهم عنده هو اللي قلبو بغاها تكون ملكو وتعيدو. خرجات وخلات هينه حايره في امرها. تكلم يوسف، شفتي شنو قلت ليك؟ تعلمي تبقاي تصنطي وما يكونش راسك قاصح، ودابا فكيها يا من وحلتيها. شافت فيه، واش انا دابا في اللومه ما عرف من زهري يعوج بحال هكا، كنطيح فيهم غير هما، سهمي من سهم الدلو، نازل معلق وطالع مشنق، هي هادي. اشنو دابا المعمول؟ راه ما نقدرش ندير ما درت الهبيل امه الباهيه، اش داني لهاد المجيه وفين لحت راسي يا سيدي ربي الحبيب. يوسف سكت كيخمم ويفكر، عقل يديه وعقل رد بيه. الحل بين يدي، ولكن اللي قلتها لك غديريها، فهمتي؟ ما نبغي كثرة الملاغيه والهضره الزايده. واخا، قل لي شنو كاين. في وسط قاعة عامرة بالناس، الأجواء مبهجة وكل شي ضحك وفرحان، وأكثرهم الشيخ عند بالو فاز بالغنيمة، بنت زينة مرسومة الشفار والعينين مكحلين بحال الليل. تما داخله هينة ويوسف وقاع اللي في المجمع كيشوف فيهم. وقف الشيخ وتم جاي عندهم وعلى وجهه التبسيمة. مرحبا بلاله هينة والسي الغالي، مرحبا بكم، ارتاحوا شوية. يوسف تبسم تبسيمة صفرة. الحمد لله، ربي يخليك السي الشيخ. قدمهم للناس وهو غير مبتسم. دخلوا عيالات الشيخ، وحدة صغر من الثانية، الأولى مرزنة والغالية الثانية متبسمة والثالثة الصغيرة المسمومة. جا وقت العشاء وكل شي تجمعوا على الطبلة. جات هينا ويوسف مع الشيخ وعيالاته وهلو حبابه. تحط اش منك يا الحومات مشويين، كلات هينة وشبعات وكرشها عمرات، واللي جا وراها يحن فيه الله. من ورا العشاء تفرقوا الصواني ديال الاتاي بالعشوب باش يهضموا العشاء الثقيل اللي كلاو. الشيخ كيتسنى الوجيبه باش يعلن على زواجه من هينة. خطف يوسف الكاس ديال الاتاي الهينة من يديها وحطوه هو مغوبش فيها، وهاد الشي ما فاتش على الشيخ اللي معجب من داكشي اللي دار يوسف. تكلم يوسف بصوت مجهد ومقلق، واش انتي هبيله ولا الريح دالك العقل؟ علاش مالي شنو درت؟ الشيخ ما صبرش. السي الغالي ياك لاباس، ما خاصهاش تشرب اتاي بالعشوب، نسات راسها وكلات بزاف في العشاء وما قلنا باس، ولكن تنسى راسها وتشرب اتاي لا. وعلاش؟ اشنو فيها الا شربت اتاي؟ وعلاش كتحكم فيها وتقول ليها دير وما دير؟ المراه الحامله ممنوع عليها سيدي العشوب حيت سخان ويقدروا يخسروا ليها اللي فكرشها. وعلاش نتحكم فيها؟ الا ما تحكمت فيها اللي انا راجلها، شكون غيتحكم فيها يا سيدي؟ الشيخ نزل عليه كلام يوسف بحال الماء ديال البير، بارد ولا كله كيرجف وعرقان. اما عيالاتو عجبهم الحال. علاش انت وهينا مزوجين؟ ما بيناش عليكم، وعلاش ما قلتوهاش من الاول؟ سيدي، واش الا فكرتي فيها مزيان، كاين شي حرمه اللي تهاجر مع راجل ما كيجيها لا راجلها لا خوها لا باها؟ وزيد ما سولنا حتى واحد، ولا ما سولك حد حسن ليك تلجم او لا. الشيخ ريق نشف وقاع اللي خطط ليه مشى. وباش غنعرفوكم مزوجين؟ على هاد الحساب حنا كدابه سيدي. مراتي عندها سالف طويل بحال الليل، وفي النهار داير بحال الزبيب، وعندها خاله في كرشها، ولا بغيتي تحقق صيفط الحريم معاها وهما غادي ياكدوا لك صحه كلامي. الشيخ طلع عليه الدم، وقف وخلاهم ومشى. اما المراه الثانيه الغاليه غير كتشوف فيهم ومتبسمه. وقفات هي وعيالاته الاخرينيات اللي سبقوها، اما هي رجعات عند هينة ويوسف. تكلمت الغاليه بكل ثقه، الحيله حسن من العار، عارفاكم ما مزوجينش، حيت كنتو بصح مزوجين كون قالها هاد سود العينين فاش كنت عندك في البيت. ولكن ما عندي ما نسالكم، الدها هو سلاحكم. تبارك الله عليكم، هذا ما يستاهل الشيخ على خضوريته. سركم في بير ما يعرف به لا كبير ولا صغير. الله يزين مساكم ويحلي ليلكم، تباتوا في راحة الله. عند الشيخ، في بيت الشيخ اللي كان عنده طابع ملكي، بطبعه عزيز عليه الترف ويزيد فيه. واقف وداير يديه ورا ظهره. هز واحد الجرس صغير من النحاس، حركه ودخل واحد من عيانه. نعم يا سيدي، عيط لي على منانا؟ واخا يا سيدي. مشى الخادم يعيط على منانا الخادم اللي جات بالزربه، دقات عاد دخلات. نعم يا سيدي، طلبتيني؟ سمعيني مزيان شنو غادي نقول لك.
غتمشي عند الضيفة الجديدة غير انتي وهي الراس في الراس، وشوفي واش لحمها فيه شي علامة ولا لا. كيفاش يا سيدي؟ واش كنهضر بالعربية؟ فتحي معايا مخك، شوفي كيف ديري، ديها للحمام ولا شوفي كيفاش. المهم هو تشوفي لحمها واش فيه شي شامة ولا إمارة. بغيت الخبار الليلة قبل غدا. يلا سيري. خرجت مننا وهي كتهضر غير مع راسها. الله يا ربي كيفاش غنشوف لحمها، ما حدها تقاقي وهي كتزيد في البيض. الله يخرجنا من هاد الجرة بلا تهراس. قصدات مننا بتهينة، دقات ودخلات. سمحي لي يا لاله على هاد الدخله، ولكن سيدي وصاني تدخلي تغسلي وتريحي قبل ما تنعسي. غير سيري انتي، انا غادي ندخل واحد شويه. مننا بالعطريقها. غير خليني هنا، الله يمسي عليك بالخير والربح والرجا يا لاله، حيت سيد الشيخ وصاني نغسل لك بيدي، نغسل لك شعرك بالورد والغسول، ونغسل لك بالحنه والقرنفل والخزامه. هينا تبسمات. قولي الشيخ بغاك تأكدي من كلام راجلي واش صحيح، واش لحمي فيه شي علامة ولا شي شامة، ونكون كنقول كلام الصح، ما كدابة ما نصابة. واخا اجي معايا. دخلت هينا ومنانا اللي حشمانة منها. من بعد شوية خرجت مننا حاضرة راسها، خرجت من الباب بلا كلمة بلا زوج، قاصدة بيت الشيخ وهي كتنعل فيه وتعاير في سرها. دقات، دخلات، لقاتو على نفس الوضعية، ما دارش عندها. حدو سولها أمضرة. سيدي تبارك الله ما شاء الله، سبحان اللي صورها، من غير واحد الشامة ربي عطاها ليها في كرشها والجنب ديال سرتها. صافي الشيخ رضا باللي كان، اشار بيدو المنانة تخرج وخلاتو بوحدو يلعن في حظو اللي كان شوية وميمونو يتسقد. ساع زهر المتعوس ينبش عليه. صباح الحال، وكل نهار صباحو، وكل نهار صياحو، كل نهار زهرو، وكيف داير؟ نات هينا ويوسف كيف اتفقوا البارح باش غير يصبح عليهم الحال، والشمس تبرق يشدوا الرحال. بركة ما شافوا في هاد القبايل، وكيف قالتها هينا ما غادي يوصلوا لقبيلة 1000 ليلة وليلة حتى يطرطق ليهم الشيف في النواضر، ويا يوصلوا مربوحين او لا مدبوحين. خرجوا هازين حوايجهم في يديهم لوسط الدار، حتى وقف عليهم الشيخ كيشوف فيهم وعلى وجهه التبسيمة، ومعاه عيالاته بثلاثة. تكلم الشيخ. شفتكم جمعتوا رحيلكم وسخيتوا بينا. تكلمات هينا. ايوا خلاوها ناس زمان، الله يرحم من زار وخفف، وضيافة النبي 3 ايام بلا ما نتقلوا عليكم كتر. يلا نوصلوا. لا لا لا، ماشي بالساهل. اللي كيدخل لهاد الدار ما يخرج حتى نكرموه ونتهلاو فيه ونحطوه في عينينا. تكلم يوسف. كرمتونا ودرتو كتر من جهدكم، الله يكبر بيكم يعلي مقامكم. هادشي غير شويه من بزاف. كيبان ليا نتوما يلاه تزوجتوا وتجمع شملكم، داكشي باش قررت ندير لكم عرس زاهي باهي، نزوجوكم على تقاليدنا واعرافنا ديال القبيله. يوسف سكت، اما هينا وحلت ليها. تكلمات هينا. كيفاش زعما؟ عزيتو علينا، داكشي باش بغينا نفرحوا بكم، وبالحماله الجايه غنعاودوا لكم العرس، نزوجوكم على تقاليدنا اللي معروفه. المراه تلبس للراجل خاتم من النحاس، والراجل كيلبس المراه خاتم من الفضه فيها 3 الحجرات بيضين، باش اللي شافهم في يديكم يعرفكم مزوجين وما يوقعش الغلط اللي وقع معانا. يلا هسيادنا وجدوا ريوسكم، الليله ليلتكم. عطى الشيخ الاوامر لعيانه والخدم باش يباليو بهاد الليله، اما هينا ويوسف بقاو واقفين بلاصتهم. دارتو شافت فيه كترمش، يلا غتهضر حتى جراتها مننا وشي بنات اخرين. تكلمت مننا. لالا جا وقت الحمام، الليله ليلتك. تمو غاديين بها حتى غابت على عينين يوسف اللي واقف ومتبعها بالعين، حتى حس بشي ضل وقف حداه. دار يوسف يشوف شكون، وبانت ليه مرات الشيخ الغاليه كتشوف فيه ومبتسمه. تكلمت الغاليه. كيبان ليا في عينيك الفرحه والتبسيمه، عاجبك الحال، ماشي بحال هينا اللي الصدمه هي مولاتها. ما عرفتش اشنو كتقصدي. الغاليه ضحكات. مقصودي باين ووصل بلا ما تدرق الشمس بالغربال، عينيك فاش كيشوفوا فيها كيلمعوا بحال شي نجمه وسط الليل. كتبقى متبعها بعينك حتى كتخفى، وهادشي باين في عينيك. هادشي كيسميوه الناس العشق والغرام، وانت دايب ومعشوق في حبها، غير ما باغيش تبين، والدليل قدامك باين. كيفاش ما بغيتيش الشيخ يحط عليها العين، وكيفاش درتي هاد الحيله باش تنجيها من زواجها ليه، ودابا ما هضرتي ما نطقتي،
بحال الا عجبك الحال ومرتاح وفرحان. ما عندك ما تخبي يا سي يوسف، كلشي واضح بحال الشمس وسط الغيام. طلعات وهبطات بضحكة خفيفة، مشات وخلاتو. شحال هو واقف كيفكر في كلامها اللي قالت ليه، عقل متيق هضرتها وعقل ما باغيش يرضخ ليه. سمع سميتو ودار، بان ليه الغريب ديال ديك النهار كيعيط ليه، يتكلم نسيت الشيخ. حضر راسو ومشى لعندو. هينا في وسط الحمام دايرين بها البنات والعيالات، يدهنوا ليها بالحنة والخرقوم البلدي الحر والقرنفل، وهي عقلها ما كاينش هنا. حتى كتقول صافي سلكات وخرجات، وكتعاود طيح من السما للارض. اش هاد المصيبه طاحت تاني فيها؟ واخا هي مصيبه زوينه اللي يلاه خلاتها تبسم شويه وجمعات التبسيمه. تكلمات مع راسها، واش عارفه راسك فين مليوحه يا هاد هينا الهبيله، ومازالك كتفرنسي وتبيني سنانك بحال العتروس اللي عاد ذبحوه وشوطوه. يا ربي تفكني من هاد الوحله بالحيله وبلا عار. عاطيهم يديها وسالفها يغسلوا ليها ويدهنوها بالحنه من راسها لرجليها، وهما يغنيو ويزغرتو. البنات بها فرحانات، اما هي كتسنى غير الوجيبه اللي تلاقيها بيوسف ويخرجوا من هاد الغار اللي ما عنده باب. من بعد الحمام اللي كان بالهمه والشان والمرشان، خرجوا هينا بالزغاريت، جلسوها في واحد البيت كبير عامر عيالات هازين الطعاجر والبنادر وكيغنيو ويصليو على النبي. جلسوا هينا حالين شعرها وملبسينها قفطان في القرونه ومخيط بالذهبي، هي غير كتشوفو ما عارفه باش تبلات، بحال شي وحده مبنجه ومسيرينها. واقفين عيالات الشيخ على راسها، ومراتو الاولى هازه في يدها طاس ديال النحاس فيه الماء ديال الورد، حطات فيه يديها وبدات ترش على راس هينا وشعرها حتى عمرت ليها وجهها بالقطرات ديال الماء. مشطو لهينا شعرها ضفروه ولواه. جات الغاليه وفي يدها بحال الطاس اللي كان فيه الماء ولكن فيه الحنه، جلسات حدا هينا ودورات ليها دورات صغار د الحنه في وسط يديها، ولوات عليه خيط في الخضر وخميسه ديال الذهب. بداو العيالات كيزغرتو. قربات هينا من الغاليه وهمسات ليها، عافاك بغيت نشوف الغالي. الغاليه ضحكات، فعتنا المرا ما كتشوف راجلها حتى كيركبوا لبعضياتهم الخواتم. ولكن انت عارفه الحق وغطاه. انا عارفه، ولكن الشيخ والاخرين ما عارفين والو. ما عندك ما ديري، مادامك عمتي في هاد البحيره خاصك تكملي عومان حتى توصلي لبر الامان. نط من حداها وكلامها خلاها تزيد تغرق. سلمات امرها لله وتيقنات باللي يوسف غيفكها حتى هاد المره. ريحه الطياب كتعطي في الدار، كل شي مزين ومزرزر دهوبات، الضحك والنشاط، كل شي فرحان بحال الا وحده من اهل القبيله اللي غادي تزوج. غربات الشمس، حيدوا الهينه الحنه من يديها اللي خرجت ليها حمراء، دخلوها لواحد البيت ولبسوها شربيل ديال الصم في الابيض مع قفطان في البالج والشيبي حتى هو بالصم، والعقيق ديال الجوهر في عنقها. داروا ليها زيف على راسها في الحمر والخضر وعقدوه ليها بخيط الريح فيه لويزه ديال الذهب. دوزوا ليها مرول ديال الكحل في عينيها وشويه ديال السواك في فمها، عطاها لون كيفتن. جات غزاله وكتحمق. شدوا في يديها وخرجوها بالصلاة والسلام من البيت، غاديين بها حتى للمراح فين كاينه حفله العرس. مع دخلات وعلات الراس، جات عينها في عين يوسف، العين الفتانه اللي دايره بحال عينين الصقر. غير شافتها عيونه بقات عليها نظره ما عرفتش كيفاش تفسرها. ما كانش باين عليه الخوف في قفطانه البيض وسلهامه والخنجر اللي محزم به. تبسم تبسيمه خفيفه خلاتها ما تفهم والو وتشوف فيه حتى هي بشوفها في شكل ما عرفتش اش هادشي باش حسات وكيفاش تفسيره. انتفضات وحركات راسها منين زيدتها الغاليه لقدام عريسها وجلساتها على الكرسي جنبها لجنبو. مع جلسات استغلت الفرصه وهمسات ليه، لقيتي شي حيله باش تفكنا من هاد الوحله؟ تكلم يوسف برود، اش من حيله واش من وحله؟ بحالي بحالك غير مقدم، ما عندي ما نقدم ولا نوخر. كيفاش زعما غتخلينا بحال هكا معلقين من يدينا؟ كيف كتشوفي محكومين، وإلا مشينا حتى درنا شي حاجه غنجيبوها غير في راسنا. وزيدون ما تنسي باللي هاد الزواج غير في هاد القبيله، اما في بلاصه اخرى لا، كل بلاد وتقاليدها واعرافها. شافت فيه هينه بنص عين وسكتات، فوضات امرها لله وكملات. جا الشيخ كيضحك،
وهاز في يديه صندوق صغير منقوش. فتحوه وجبد منه الخاتم الاول اللي من نحاس، مدو الهينه باش تلبسو ليوسف. تكلم الشيخ: يلا هللة البنات، لبسيه الغالي تاج راسك وقرت عينك وحجابك. شداتو هينه في يديها كتشوف فيه وتشوف في يوسف وتبلع ريقها بصعوبة. تكلم الشيخ: يلا اشنو كتسناي؟ تكلمات الغالية: غير الفرحة وكترت الناس خلتها تتوتر وتنزل عليها الحشمة والحياة. مدات الغالية يديها وحركات بها يد هينة اللي وعات وركبات الخاتم ليوسف. سمعوا الزغاريد والصلاة على النبي. هالشيخ الخاتم الثاني كان فيه 3 الحجرات، مدوا ليوسف وأشار ليه براسو اركبوا الهينة، ولكن يوسف غيرها هي شد يديها بين يديه وركب ليها الخاتم دغيا دغيا. تعالت الزغاريت والصلاة على النبي، تفرق آتاي والحلوة وقاع الناس فرحانين، حتى الهينة اللي غير كتشوف بعينيها وتبرق. تحت العشاء تعشاو الناس واللي عنده شي دار قصدها. جات الغالية لعند العرسان بتبسيمتها المعهودة: وجدنا لكم بيت الضيافة، تبعوني. تكلمت هينة: كيفاش بيت الضيافة؟ ياك كاين البيت فين كنا؟ ولا دابا راكم قدام الناس مزوجين، خاصكم بيت واحد. هينة كتبيض بيضة هنا وبيضة في العش، لعب الدراري الصغار هذا تسحر مع العيال. تصبح فاطر، غير ديري عين ما شافت، حطيتي راسك في هاد البير كملي فيه حتى تخرجي على خير وبخير. يلا تبعوني، راح الليل ووقت الرقاد دابا. شافت هينة في يوسف مخنزرة، ضربات فيه وتبعات الغالية، اما هو تبعهم بشوية عليه، داير يديه ورا ظهره وكيتبسم. دخلتهم الغالية لواحد البيت واسع بسيط وفراشو هادئ. دخلت هينة الاولى وراها تبعها يوسف. مسيتكم بالمسك والريحان وخليت لكم الراحة بين يدين الحنان المنان. حضرت راسها ورجعت باللور، سدات الباب وراها. معاد تسد الباب، دارت هينة عند يوسف كتخنزر فيه. يوسف اللي مبرد اعصابه وما دهاش فيها. امولاي السلطان اللي كيلقى الحل لكل انسان، اللي حاكم قبيله وكتجيه قليله، زعما ما بانت ليك حتى حيله في حريرتنا. شفتك داير اعصابك في الواد مبردهم، ما قدمتي ما وخرتي. يوسف مبراد، ياك انت هي مولات الشطاره ومولات الحيله والحكمه، انت اللي كيتضرب بك المثال ويديك تعقدو. كتسنيني انا اللي عقلي على قدي وفهمتي ما تجي لفهمتك حتى شويه. أبلا ما تبوهل عليا ودير فيها هبيل وغشيم، حكمك يتضرب به المثال وما خاب اللي جا واستشارك، وعمرك رديتي شي واحد مكسور ولا محني الراس. جيتي حتى لينا حنا وحطيتي سلاح. لا لا لا، هادشي راه زاد على حدو. ياك هاد الزواج معروفة به غير هاد القبيلة، ما عندك مناش تخافي. غير نوصلوا لبلاد خرى غتلقاي عادات مشكلين وتلقايهم كاع ما معترفين بهاد الزواج. نعسي وارتاحي على جنب الراحة، غدا غنشدو ريحالنا. انا بعدا عينيا تقالو صبحي على خير. حط بلغتو وطلع فوق الناموسية، سرح يد ويد دارها على راسو مغطي عينيه. تبارك الله، كل حاجة كتلقى ليها حل. وكيفاش دابا انا غنعس في الارض وانت على المضربة؟ يوسف هو على نفس الوضعية، المضربة واسعة وعريضة وانا كنعس على واحد الجنب، ما كنتحرك ما كنتململ ما كنشخر. والله لا كانت ليك النعس جنبي لجنبك زوينة هادي. هزات شي زرابي وشي هياضر فرشاتهم ونصرات المخدة من حداه وتكات مغطية بليزار. حيد يديه على راسو وشاف فيها شوية، ناض ووقف ليها على راسها. نودي تكي على المضربة وخليني انا ننام هنا. لا ما كاينلاش، ظهري مولف بهاد النعسة، اما انت موالف بريش النعام. نخاف تنعس هنا ويعوج ظهرك ونزيد همك فوق همي. غوت عليها بركة من الملاغية الزايدة ونوضي، راه بغيت نرتاح ما نزيدش معاك الهضرة. حيدات ليزار عليها، شافت فيه وشوفتو اللي خوفاتها خلاتها تنوض للناموسية. حيد ليها ليزار من يدها وتكا في بلاصتها ودار لجهة الحيط. ما تنسيش تطفي معاك دوك الشمعات. بقات هينة واقفة وكتشوف فيه، حضرات راسها ومشات جهة اللمبات المشعولين، طفات جوج وخلات وحدة ضوها خفيف. رجعت لبلاصتها، تغطات بليزار وعينيها على السلطان حتى ما حساتش براسها امتى خفات. قدام باب دار الشيخ واقفة هينة ويوسف معاهم الشيخ وعيالاته. تكلم الشيخ: صافي سخيتو بينا؟ جاوب يوسف: بالعكس،
نتوما مالين الدار الكبيره وضيافه النبي 3 ايام، خاصنا نمشيو. وصيت من انا توجد لكم ما تاكلوا من منى، راها مع بهايمكم اللي ورداتهم وكلاتهم. الله يكبر بيك، يلا خلينا لكم راحه الله. تسفتوا معاهم وشدوا الطريق للبلاد الثالثه اللي ما عرفوا واش غيطيحوا في البلاد اللي قاصدينها ولا لا. طول الطريق وهما ساكتين، هي ما كتهضروا وهو حاضيها بنسعين وساكت. وقفوا شويه باش يرتاحوا وياكلوا ويشربوا حميرهم حتى ارتاحوا مزيان. عاد شدوا الطريق تاني، بقاو على هاد الحال حتى راح الليل. كيف عادتهم قادوا بلايصهم وخيامهم، شعلوا العواد وقسوا كياكلوا اللي قسم الله. حتى نطقات هينا، ما عرفنا اش من قبيله غندخلوا ليها تاني. يا ربي وملوك هاد الطريق يكون مقصودنا قريب. تكلم يوسف، كنتسنى غير امتى نوصل خلاص ونشوف اختي ونشرب من دم هذا اللي دار ليها هاد الفعله. حنا ما غادي نشربوا من دم حد، غادي نجيبوا رحمه ورجعوا في حالنا، كافيين خيرنا شرنا. انتي ما حاساش بالكيه والنار اللي شاعله في قلبي غير كتكلمي. خاصك تخمم بالعقل وتفكر وتفهم. انت غير واحد وما معاك لا عوين لا خادم، ماشي بحال سلطان ديك القبيله. فكرتي فيها؟ ما خفتيش يصدق ساجنك، لا انت لا انا لا رحمه. فكر مزيان قبل ما تهدر. شاف فيها يوسف وحضر راسو كيطرطق في واحد العود حتى رجعات هينا نطقات. اللي بغيت نقول ليك ونتفاهموا عليه قبل ما ندخلوا لقبيله 1000 ليله وليله. انت عارف باللي الا بغينا ندخلوا للقصر خاصنا شي حيله. على عينو فيها بحالاش. الباهيه قالت لي ما كيدخل القصر غير اللي كيتقن شي حرفه، ها الاولى وزيد عليها ما يمكنش. انت راجل وانا مراه، بدخلنا بجوج، فهمتيني؟ خاصنا نديرو شي حيله اللي ندخلو بجوج بينا للقصر ونكونوا بجيج بينا في موضع واحد، ما نتفارقوش باش نعرفوا كيفاش نخمموا وكيفاش نخططوا. صغر عينيه من هضرتك وشوفت عينيك كيبان ليا فكرتي في هاد الحيله اللي غتدينا للقصر وتدخلنا برجلينا. تبسمات، ايه فكرت. خاصك غير انت تسيرني فيها وما تقول لا وما ترفض هاد الحيله. اتيني بها يا لالا كنسمعك. غير ندخلوا لقبيله 1000 ليله انولي انا هينه مت فضيله. مازال ما فهمت شكون هاد فضيله؟ انت مولاي. وقف يوسف كيخنزر فيها وعينيه فيهم الشر. اش كتخرفي انتي؟ فتي حدك وبزاف، غير خففنا ليك اللجام وانتي تحيديه. كنقول لك ما تزربش غير بشويه الله يهديك. ما كاين ما تقولي ليا زوينه هادي تاني. لا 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 وقيلا نسيتي راسك. لا وها مولاي، حشومه تقول هكا، حاشا ننسى شكون انت وشكون انا. المراه اللبيبه يا مولاي هي اللي كتفهم على قدها وتمد رجليها على قد لحافها، حيت الا طوالو رجليها بحال الميله تعدى مجراه وبحال الخميره اللي دلات على الوصله. فمك ماشي بحال فهمتك، وإلا كنتي كتفهمي ما غاديش تبقاي تدخلي وتخرجي في الهضره بحال شي حمقى. ولا واه، راه الا قصحتي راسك وزدتي في عنادك ما غادي تجيبها غير في عظامك. الا تبعتي ريي ودرتي بكلامي غادي تربح. انت بفمك قلتي ندير اللي ما يدار على اختي باش ترجع، وهذه الوجيبه ما غادي يعرفك حتى واحد. جوج حوايج اللي غادي دير: تلبس لباس فضيله وتحسن ديك اللحيه صافي. يوسف خرج عينيه. اشنو اللحيه؟ حتى اللحيه لا والف لا، والله لا كانت ليك. خلاوها ماليها حديت النسا يونس ويعلم الفهامه، يديروا لك من الريح قلاده ويحسنوا ليك بلامه. هي هادي على خريامي تحسن لي يا مرا. هادشي اللي كان ناقصني نيت. راه ما كاين حتى حل من غير هذا. علاش بالسلامه فاش نوصلوا اشنو غنقولوا لهم؟ الا قلنا خوت غيفرقوا مجمعنا. كنا مزوجين ما غاديش يدخلونا ولا يقبلونا وما عندهم ما يديروا بينا. ما عندنا غير هاد الحل، وحتى واحد ما غادي يعرفك لا انت شكون لا منين. ما عندك ما دير غير تغمض وتصبر على مكتوبك. وزيد اللي بغى العسل كيصبر على قريصة النحل. فكر فيها مزيان والغد رد عليا. وإلا بقيتي مقصح راسك اللهم رجعوا في حالنا. حسن خليت ليك الراحه تبات فرحة الله. خلاتو واقف ودخلت الخيمه ديالها. نزلت الخيمه عليها، تغطات وعطاتو بالظهر ونعسات. بقى واقف شحال كيشوف جهتها، دار يديه ورا ظهرو كيخمم ويفكر. راسو يدي ويجيب، ضرب حجره برجليه وتكا في بلاصتو حتى هو يخمم. 1000 تخميمه يخطط ليها، ولكن كيرجع الكلام هينا. ولكن اللحيه يا عباد الله ما بغاش تدخل ليه العقل. بقى على داك الحال حتى غمضات ليه العين
وداه النعاس. تفتح باب كبير، خرجت منه الخادم يامنة، شاده في يديها رحمة في قفطانها الحمر، ضافرة شعرها على طولته ومزينة جبهتها باللويز، مدوزة خيط ديال الكحل في عينيها وعنقها المزين بالجوهر البيض الحر، رجليها في الشربيل الكحل مطروز بالصم، كانت كتبان بحال شي نجمة عالية في السما. تمات غادية بها يامنة وهي من وجهها باينة باللي مبزين عليها هاد اللبسة، هازة راسها للسما ونيفها كله عز وكرامة، ما كتشوف حد، وعلى عينيها نظرة قاصحة بحال الصقر. وقفاتها يامنة قدام واحد الباب عليه 2 خدام. دارت عند رحمة. مولاي كيتسناك، عندها كيزلق ليك اللسان ويقول شي كلمة خارجة القانون، عرفي باللي لسانك غيتقطع وعمرك تعاودي تنطقي به، واللي بغى سيدي مولاي هي اللي غتكون. حني الراس بحال لياتك ونساي فين كنتي وشكونتي، فهمتي؟ انتي دابا فوق ارض 1000 ليله وليله وفي قصر مولاي السلطان لقمان، فهمتي ولا لا؟ يلا سيري. رحمه ما نطقات بحتى كلمه، جامعه فمها ومعليه راسها للفوق. دقات يامنه باب بيت السلطان، شويه سمعات جوابه، حنت الراس وفتحوا ليها الحراس الباب. يلا غتدخل. شافت جنبها وكتبان ليها رحمه مازال واقفه في بلاصتها، تنهدات ورجعات عندها، جراتها من يدها ودخلات بها لعند لقمان. وقفت يامنه حانيه الراس. مولاي انا جيت كيف ما طلبتيني وامرتيني، ومعايا اللي طلبتي وبغيتي، كون هاني يا مولاي، ما غادي تخبش ولا تقمش. انا ما جات فين تكمل كلامها حتى سكتها بيدو اللي حركها ليها باش تسكت وتمشي. اما هو كان واقف وعطيهم بظهره، غير قفطانو اللي كيبان وبلغتو الكحله وختمو الكبير اللي باين في يديه اليمنيه اللي دايرها ورا ظهره. عطاتهم يامنه بالظهر وغمزات رحمه اللي ما شافتش فيها حتى الشوفه، وخرجات سد الباب وراها. بقات رحمه واقفه وما تحركات ما تململات، حدها هازه راسها وساهيه. حتى من السلطان بقى واقف وعاطي بالظهر كيتسنى ردة فعلها اشنو غدير، خصوصا البنات اللي قبل منها غير يدخلوا للبيت كل وحده وشنو كدير، كاينه اللي تغني وكاينه اللي ترقص وكاينه اللي في احضانه كطيح. هادشي بامر وتعليم من يامنه باش يفرحوه ويخليو ليلته زاهيه ما بحالها ليله. بقى لقمان واقف ما سمعش حسها ولا كلمه منها، بحال الا ما كايناش في البيت. جاء الفضول يشوف هذه اللي دايره فيها عزه النفس، دور راسو بشويه وجات عينو على عينها، شوفاتهم تلاقاو بجوج، هي كتشوف فيه بشوفات ما مفهومين وهو عينيها سحروه. شوفتها سلباتو، خلات شي حاجه فيه تحرك، حاجه غريبه عجيبه عمرها وقعت ليه. صغر عينيه شويه ودار كله مطلعها من رجليها حتى لراسها. شحال هو كيتفحص وجهها وعينيها شفيفها ونظرة الكبرياء اللي على وجهها، هاد النظرة اللي عمره شافها في شي وحدة من قبل. تقدم ليها بشي خطوات ووقف كيتسناها تقدم حتى هي، ولكن تفكيره كان غلط حيت بقات على وقفتها وشوفتها. اشنو سماك الله؟ رحمة ما جاوباتش. ما فخباريش باللي جايبين ليا وحدة ما كتكلم ما كتحرك. هنا رحمة نطقات ما بين شفايفها بكل عزة نفس. رحمة، سميتي رحمة. دار السلطان لقمان دورة كاملة عليها وهو كيشوف فيها باهتمام من عينيها الحادين وفي نفس الوقت زوينين بحال شكل اللوزة، وفمها وخدودها الموردة وشعرها المتموج. بغيت نعرف علاش هاد العناد، من نهار دخلتي لهاد القصر وانتي معاندة رافضة تاكلي وتشربي ورافضة حتى تكوني مع البنات. انا ماشي جارية ولا عبدة وعمري كنت هكا، انا بنت القاع والباع، بنت الدار الكبيرة، بنت القصر، اخت السلطان مولاي يوسف. ونزيدك خويا ما غاديش يسكت على هادشي، وانا متيقنه باللي هو في طريقه لهنا، غير تسنى وبالمهل. اخت السلطان مولاي يوسف في ضيافتنا. مرحبا، شفتك كتهضري وانتي تايقه في راسك، ما عارفاش باللي صعيب على شي واحد يدخل لهاد القصر. شفت فيه بنص عين، القصر اللي حاكمه ما كيعرف لا يحكم ولا يعدل، وكيهمو غير النساء يكونوا مجموعين عليه بحال الجبح ديال النحل، وكل نهار يختار وحده بحال هارون الرشيد، ما تسنى منه والو، وساهل واحد شجيع وقلبه من حديد، كينصر المظلوم ويبيت الظلم في قاع البير يدخل القصر ديالو. لقمان غوبش وصغر عينيه، كيبان ليا ماشي غير لسانك اللي طويل وخاصو القطيع، عارفين مع من كتهضري وقدام واقفه
ولا غنرجعك للقفز اللي جيتي فيه. انت دابا في قصري انا وفي قبيلتي انا، ماشي في قبيلتك، فهمتي؟ رحمة ضحكات. جرام ديال الخوف ما فيهاش. عند بالك غنخاف؟ الخوف من اللي خلقني وخلقك. نحشم وندير الغمام على عيني ونحني الراس من سلطان غير السلاطين. سلطان كيعرف اللي ليه واللي عليه، يحترم الكبير والصغير، يدير قيمة لناسو ويكبر بالمرأة اللي مذكورة في القرآن ووصى عليها الرحمن. ما دايرش بيت وجامع فيه الصغيرة والكبيرة، السمرة والشهبة، اللي شعرها قصير واللي طوير. يختار ويتخير، وكل ليلة يوقف 20 وحدة ويتباهى بزينها وطولتها. ندير قيمة لسلطان، أخلاقه وهيبته تخليه يميل لوحدة فقط، لأخلاقها وحكمتها ودينها. عادي يشوف زينها. سلطان ما كيصيفطش رجالو يدخلوا لكل قبيلة ويجيبوا ليه بناتها، يخطفوهم من قدام بيبان دارهم ويخليو والديهم شوية كبتهم عليهم. هذا هو السلطان اللي يستاهل الراس يتحضر قدامه والعمامة تنزل من فوق الراس قدام احترامه وأخلاقه. لقمان ما صاب ما يقول، سكت. هضرتها سكتاتو نزلات عليه بحال الخنجر. صغر عينيه كيشوف فيها ولسانه مربوط. انتي اشنو كتخرفي واشنو كتقولي؟ شكون قال لك كنصيفط رجالي يهجموا على كل قبيله ويجيبوا لي بناتها؟ اي وحده كتدخل لهاد القصر كتدخل بخاطرها، حد ما بزز عليها، هي اللي بغات تكون ملك للسلطان. رحمه هزات حاجب وهبطات الثاني بلا ما تحاول تضحك على راسك بهاد الكلام. هي انا كدابه؟ وعلاش انا منين جابوني؟ غاديه ما بيا ما عليا، حتى تجمعوا عليا رجالك من كل قنت وخطفوني. غير جاو داروا هكا، كون ماشي انت اللي امرتيهم بهاد الشي. لقمان غوبش، مشى جهه قنديل مشعول، هز واحد الجرس من النحاس، حركو وهو يدخل واحد من الحراس. خود هادي رجعها لبيتها، وعيط لي على الوالي هو والشيخ يكونوا عندي دابا هنا، وعيط لي حتى على القيد ديال الامن يكون عندي حتى هو. يلاه. شد الحارس يد رحمه وتم جارها وهي كتشوف السلطان باستهزاء، وحتى هو بدورو كيشوف فيها. حتى غبرات. تم غادي بها الحارس حتى قرب لبيتها، تلقات ليه الخدامه الكبيره يامنه ووقفاتو. صافي انت غير سير، انا غادي نتكلف بها. شدتها من يدها وجراتها معاها، دخلتها للبيت وسدت الباب وراهم. امضرة، اشنو طرا؟ اش وقع؟ شفت الحارس جايبك، ياك ما درتي لينا شي فضيحه؟ رحمه شافت فيها وهي كتزول البلغه وفي داك الجوهر. ما درت ما دار ليا، يمكن السي سلطان ما عجبتوش وما كنتش من قامو، ما عمرتش ليه العين. جيتو ما فيا لا زين لا يدين لا رجلين. خلاوها ناس زمان، اللي يحب الخدم لابد يندم، لا سيفه زينه ولا قلب مسلم. لا لا لا، القضيه ماشي هكا. السلطان ما موالفاش ليه. عاودي ليا بالتفصيل اشنو وقع. انا عارفه لسانك مبري منك، ما تكون هذه غير شي مصيبه صبتينا بها. وانتي مالك خايفه وكلك كترعدي؟ ما تخافي من والو، هذاك سلطانك ما في يدو ما يدير، حاضي غير العيالات بركه عليه، خلاتها مولاها فولا ما دير بيصار، وفارس ما ينوض غبار. بدات يامنه كتندب حناكها، عندك تكوني قلتي لي هاد الكلام. ويلا كنت قلتها كاع، اشنو غادي يوقع؟ هانا قدامك، ما ناقصه يد ما ناقصه راس. الله يهديك الله يهديك، انت راكي ما عارفه والو. خلاتها يامنه وخرجت سدت عليها الباب بالساروت. حركت رحمه راسها وتبسمات، مكملت بدا حوايجها. فرمشت عين حضر القايد ديال الامن اللي كان خطف رحمه، وقف قدام السلطان حاضر راسو. مولاي طلبتيني؟ دار عنده لقمان مصغر عينيه وكيشوف فيه. البنات اللي جبتي ودخلتي للقصر لقيتيهم قدام بابو ولا جايبهم من قدام بيبان ديورهم؟ القايد علا عينيه في لقمان والصدمه نازله عليه، ما عرف باش يجاوبه ولا شنو يقول ليه. الغراب سرق ليه لسانه وهرب بيه. تكلم لقمان بالغوات، سولتك جاوبني، وياك تكتب عليا. حبلك دوب قصير، وإلا مشيت حتى عرفت باللي خبيتي عليا شي حاجه قبرك غادي نحفرو بيدي، وقبل ما ندفنك نقطع لسانك قدامك ونرميه للطير ينهش فيه. القايد نزل راسو بلا عريقو. الصراحه يا مولاي، انا ورجالي اللي جبناهم من حدا بيبان ديورهم. كيفاش؟ وشكون عطاك الحق دير بحال هاد الجرم وهاد الفعله اللي ما يبغيها لا ربي لا عبدو؟ لهاد الدرجه الناس ولات رخيصه. هز القايد راسو في السلطان. سيدي، حتى حاجه ما كتجي منها هكاك.
الامر الا جا من القصر خاصو يتنفذ، وحنا ما درنا غير خدمتنا. قرب ليه كي يشوف فيه. على حسب اللي في راسي انا ما عطيتش شي امر بحال هكا، وعمري كنت غنعطيه. سيدي ومولاي، السي الوالي هو اللي عطانا هاد الامر، وقال لنا بالحرف الواحد ندوروا على اي قبيله قريبه لينا، والبنت اللي غزاله وكتهبل العين نجيبوها لمولاي السلطان هديه، وباللي هذا امر منك. لقمان حل عينيه على اتساعهم، شويه تدق بابو وتفتح، ودخل الوالي ومعاه الشيخ بكل هيبه وشموخ. وقفوا قدام السلطان، حضروا ليه الراس وشافوا فيه. الوالي عينو مشات نيشه للقايد. تكلم الوالي: مساء الخير مولاي، قال لنا العوين باللي بغيتينا وإحنا حضرنا، أشنو حبت خاطرك مولاي؟ تبسم لقمان: أشنو حبات خاطري؟ لا، كنظن انت عارف أشنو كتحب خاطري، داكشي باش عطيتي أمر بسميتي باللي تخطف كل بنت زينة ورزينة من قلب باب دارها وتجيني أنا هدية. الوالي غوبش وشاف القايد. تكلم لقمان: شفت عينك مشات للقايد، عند بالك غدرك اولا كلامك ما غاديش يوصل ليا؟ كنت تايق فيك ودايرك يدي المنيه ونشاورك في الكبيره والصغيره، وانت كتلعب ورا ظهري ومن ورايا. طعنتيني بخجره الوالي. انا كنت بغيت غير راحتك مولاي. راحتي الناس تدعي فيا، راحتي الناس يمشيو ليهم بناتهم مازال بحال الورده المفتحه، راحتي هي الناس تدعي فيا وعليا ويقولوا باللي السلطان ظالم وكيعامل المراه بحال شي خرقه باليه. هذه هي راحتي عندك. شاف الشيخ: وانت السي الشيخ عارف هاد الشي وساكت؟ عاجبك ما داير في القصر؟ تكلم الشيخ: مولاي، والله ربي اللي شانو كبير ما في خباري هاد الخبريه، وبحالي بحالك اول مره نسمعها. النهار اللي ولات البنات تدخل بحال الشتا لهاد القصر عند بالي انت مول هاد الامر. وهكا قال لي الوالي منين سولته، قال لي انت اللي صدرتي قرار باللي البنت اللي كانت في شي قبيله تجي لهاد القصر رهينه وتكون ليك دليله وعمرها تخرج من هنا. لقمان طلع عليه الدم. الشيخ، انت معايا منين كنت صغير، وقبل ما نكون سلطان عارفني كيف انا وعلاش مطوي. عند بالي باللي هاد البنات اللي في هاد القصر جايين من ريوسهم وما عندهم لا دار لا دوار ولا والدين، جايين مقدمين راسهم هديه، لا تربيتي ولا بلاصتي تخليني ندير بحال هاد الفعله. شاف القايد: بغيتك تحيد مسؤوليه الولايه من على كتاف الوالي مسعود وتديه وتسجنه وتحكم عليه بحالو بحال غيره. تكلم الوالي مصدوم: كيفاش؟ انا خدمتك سنين وسنين ودابا باغي تحيدني من مكاني؟ واش عارف شنو كتقول ولا شنو كدير؟ ما تهز صوتك عليا وما تنساش مع من انت كتهضر قبل ما ننسى بلي انت كبير في العمر وندير فيك شرع الديه. تكلم الوالي بكره: كان عندي الصح فاش درت ليك هاد القالب، كنت بغيت الناس يكرهوك ويبغيو يخرجوك من مكانك. سنين وانا كنتسنى في هاد البلاصه، في الاخر يجي الولد اللي كان صغير يدور يكتب في دواوين الشعريه يحكم هاد القبيله. لقمان تكلم بصوت مرتفع: قلت لك ديه وما نبقاش نشوف وجهه مازال، ديه عليا. شدوا القايد من يديه وقبل ما يخرجوا تكلم لقمان: هذه اخر مره يوقع بحال هاد الشي، ما بقيتش بغيت شي مرة تدخل لقلب القصر. اشار ليه القايد براسو وخرج. بقى الشيخ واقف ولقمان كيدوز يدو في شعره. الصدمه جاتو عمرو كان ضانها. شاف الشيخ تنهد تنهيده طويله وانطق: سي الشيخ، سمح لي الا عليت صوتي عليك. كنعرفك ولدي منين كنتي صغير، انت اللي سمح لي حيت في لحظه شكيت فيك. ما كاين باس. بغيتك السي الشيخ كاع البنات اللي دخلوا لهاد القصر يتطلق سراحهم ويرجعوا لديورهم. الله يخليك، هاد المسؤوليه قوم بها انت. كون هاني يا مولاي. حضر راسو يلا غيخرج. حتى تكلم لقمان: سي الشيخ، كاع البنات من غير رحمه، اخت السلطان، قل لي مناس خليها في بيتها حتى نبغي انا. واخا مولاي، ما يكون غير خاطرك. صباح الصباح وكان الجو ما بارد ما سخون بحال الايام الاخرى اللي كانت سخونه والشمس ديالها كتحرق. كانت هينه واقفه حدا حمارها كتقد عليه الحوايج حتى سمعات التحنحينه ديال يوسف. دارت دايره يد على جنبها ويد مغطيه عينيها مشعه. مالك كتحنحن بحال العود؟ منين فقنا ما سمعنا صوتك، عاد طلقوك؟ بركه من المزايده في الهضره، بغيت غير نقول لك على هضره البارح. لا كاع ما تقول، انا حدي نوصل معاك لمرادك ونمشي في حالي. كاع اللي ما يتصنت ليا وما يدير بكلامي هناني
ومكساني ما عراني، نمشي في حاني نقابل نيت معيزاتي توحشتهم. غوت يوسف، قلت لك نقصي شويه من الهضره الزايده اللي ما عندها فايده، وسمعيني مزيان. انا قابل على الكلام اللي قلتيه، ولكن سمعيني مزيان. حتى اللحيه ديالي والله لا قربتي ليها ابنت علال وحليمه. هينا طلعاتو وهبطاتو وضحكات وما عرفتش كيفاش الكلمه حتى خرجت من فمها. اصلا ما يهونش عليا نحيدها ليك، هي اللي مزيناك ومحلياك. يوسف هز حاجب وهبط تاني مصدوم من كلامها، يعني بلي كتشوفو زوين وبلي حاطه عليه العين. هادشي خلى فرحته تكبر، حيت قلبو هاد المده مال ليها. كاع اللي كان كيتمناه في شريكة حياته لقاه فيها، الزين والتباتة والعقل والحكمه. وهادشي شحال هذا هو كيقلب عليه، ولكن لقاه مخبي فهينا بنت التاجر علال اللي سلبات ليه القلب وحلات بابو وسكنات فيه بلا ما يحس ولا يدرى. هينا عاد حسات براسها اشنو قالت، بلعات طريقها ودورات وجهها، عاد نطقات وهي كتنش على وجهها. الحالة عاد ما كيزيان، شفت الشمس رخات سخونيتها. ايوا يلا بلا ما نضيعوا الوقت، يلا نشدو الطريق. كلامها فيقو مسهوتو، حرك ليها راسو بالايجاب، ركب على الحمارة وحتى هي هكاك وشدو الطريق. طول الطريق حد ما هضر مع التاني، كل واحد فاش كيفكر ويخمم. المطارق فراسو خدامة تدي وتجيب. يوقفوا شوية يرتاحوا ويرويوا عطشهم ويرجعوا يكملوا الطريق من جديد، حتى بانت واحد المرأة غادية كتسرح في البهيمات ديالها. زادوا قربوا منها، كانت بنت مازال صغيرة شوية، شادة شعرها بالضفاير ولوية على راسها، لابسة واحد البلغة وواحد القفطان بالي شوية وعليه واحد الحايك حتى هو كيبان قديم. نزلت هينا من فوق حمارها وحتى يوسف نزل، خلاتو ومشات لعند ديك البنت. قربات منها والبنت هزات عينيها، شافت فيها وهي خايفة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما تخافي ما تدهشي، حنا بحالنا بحالك، غير انا وخويا تلفنا في الطريق وما عرفنا فين حنا حتى شفناك. واش كاينين الناس في هذا المكان ولا غير الريح والشيح؟ البنت ارتاحت. لا لا لا، كاينين الناس، غير تمشاو شويه وغتبان لكم القبيله. الله ينورك ويبلغ مقصودك. عافاك الا جات على خاطرك. اشنو سميت هاد المكان زعما هاد القبيله؟ فهمتك لالا، هاد القبيله عمري مشيت ليها حيت ساكنه مع والديا فوق هاد الكديه، ولكن سمعت با حيت كيمشي يبيع فيها الصوف باللي زوينه بزاف، داكشي بس سميتها الف ليله وليله. هينا حلت عينيها بالفرحه وشافت في يوسف اللي ما سمعهمش مزيان وما فهم والو. دارت هينا عند البنت وضحكات ليها، الله ينورك ويعلي شانك وقدرك. دارت وخلاتها تكمل على طريقها ورجعت عند يوسف. اشنو قالت ليك وشنو قلتي ليها؟ سولتها واش كاين شي ناس هنا، قالت لي بلي نمشيو غير شويه وغادي نلقاو واحد القبيله. كملي كلامك، شفت الفرحه والسرور في عينك. هينا كتهضر فرحانه، وعلاش لا، والقبيله اللي قالت لي عليها هاد البنيه هي قبيله الف ليله وليله. هادشي كيعني بلي وصلنا لمرادنا ومقصودنا. يوسف تنهد وارتاح، الحمد لله. ولكن انت واش متاكده؟ وعلاش البنت غتكذب؟ البنت صغيره ما تعرف لا تكذب لا تغدر. نكملوا الطريق ونوصلوا ونسولوا من جديد ونحيدوا الشك. تكلمات هينه، حتى انا هادشي اللي قلت، ولكن قبل ما نحطوا رجلنا فيها خاصك تبدل هاد الحاله. او من دابا؟ وعلاش؟ يحسب لك غتدخل القبيله بحال هكا؟ هضرنا وتكلمنا بلا ملاغيه وزياده في الهضره. من دابا انا امك هينه وانتي بنتي فضيله المرضيه. تبسمت هينه وهزت له حاجبها. في وسط السوق عامر بناس البياعه والشرايه، صحاب الدكاك الكبار والصغار، الناس غاديين وجايين، بنات ورجال وعيالات كبار، كل شي باش ملهي. تمو داخلين جوج ديال الناس، من النظره الاولى لمالين القبيله غيبان باللي ماشي منها وباللي جداد على وجهها. كلشي كيشوف بنص عين وحاضي وكيسول مع راسو شكون هاد العيالات. وحده ملويه في حايك بيض قصيره شويه، والثانيه طويله لابسه قفطان في الخضر والشربيل ودايره الحايك على راسها والنقاب كيبانوا غير عينيها الكحلين. جارين معاهم جوج حمير وقاصدين السوق، تمو دايزين من قدام الدكان ديال التاجر مول الحرير. حتى تكلم التاجر، مرحبا بكم، دخلوا تخيروا متعوا عينيكم، ما كاين ما حسن من دكاني
وكاع اللي تبغيوه تلقاوه. وقفوا العيالات قدام باب دكانو، وتقدمات مولات الحايك الابيض القصيره كتشوف في التواب وتمس فيهم وتشوف في اللوان. تكلم التاجر: هاد اللون يواتيك على لا مولاتي، راه حرير حر، سلعه جايه من بلاد الهند. اما هاد اللون الاحمر يجي مع ديك السيده اللي وراك. هنا نطقات مولات الحايك: ربي يخليك سيدي، ولكن حنا يلاه دخلنا لهاد البلاد، مازال ما حطينا الرحال، غير نقدو امورنا وان شاء الله يكون لينا معاك ميعاد. عندك سلعه زينه كتفتن العين، ولكن خاصنا نسبقوا المهم بعدا. التاجر جاه الفضول: راه كنقول نيت هاد الوجوه جداد عليا، بحال هاد الزين ما عندناش في القبيله. طلعات حاجب وهبطات التاني: علاش؟ فين بان لك هاد الزين من غير الحاجب والعين اللي باينين؟ ايوا العمدة على الحاجب والعين اللي مرسومين ومقلمين. ما قلتي ليش منين نتوما؟ واش من ريح جابتكم؟ تنهدات مولات الحايك تنهيدة طويلة شافت في الارض: ايوا سيدي حكاية طويلة، منين نبدا؟ حنا جينا من قبيلة بعيدة، كنت مزوجة وبخيمتي وبهايمي، رزقني الله بهاد البنية اللي كتشوفها قدامك، الزين والهمة والشان، تفتن بالزين، ولكن خرجت ليا بكمة ما كتهدرش، حكم الله سبحانه. ايوا الراجل غير كبرت، جمع ليا كاع الفليسات وباع البهيمات وجرى عليا انا وهاد البنيه مسكينه. ايوا خرجنا يد اللور ويد القدام، كون ماشي شي دهيبات كنت مخبياهم لدوير الزمان وبعتهم، ومتما شدينا الرحال حتى لقينا راسنا في هاد البلاد السعيده. التاجر حضر راسو كيتاسف على حالهم: ايوا اش غنقول لكم، والله حتى بقيتو فيا، اش بان لكم تقبلوا ضيافتي في داري مع مرتي ووليداتي، بين ما لقيتو شي موضع فين تكونوا، اسمك الله بعدا. سميتي هينا وهادي بنتي فضيله، مرحبا بكم، تمشيو معايا الا قبلتو عليا. ربي يخليك، بلا ما نتقلوا عليك، حنا مقصودنا، والا جات على خاطرك قالوا لينا باللي اللي كيبغي يخدم كيمشي يقصد القصر، واش بصح؟ التاجر حك لحيتو: ايه بصح، ولكن صعيب شويه الشريفه باش تدخلي القصر، حيت ما جاتش وانتو مغراب يقدروا يشكوا فيكم. احياني اش عندهم ما يشكوا في وحده شارفه ووحده بكمه ما كتهضر ما كتكلم، ولكن راه ما كيدخل القصر غير اللي كيتقن شي صنعه يقدر يفيد بها مولاي السلطان. وما نصحك شاي على ما كيقولوا الناس باللي السلطان الا تحطات عينو على شي بنت كيبغيها وكتولي ليه. اويلي انا غير شويريفه هويريفه، اما بنتي فضيله ناقصه مسكينه، السلطان يحط عينو على خادم ما فيها لا زين السالف لا الحاجب لا العين، وزيد مقطوع لسانها، واخا يديها كتخرج منهم الذهب. انت غير ورينا الطريق، الله يجازيك بخير، شوف المكتب وملقانا معاك في هاد الطريق. التاجر سكت كيفكر، عاد هدر: ايوا دوزو معايا بعدا تاكلو اللي قسم الله وترتاحوا، بين ما صليت حتى انا الظهر وديك الساعه نوريكم الطريق، بلاتي نسد دكاني. الله يجعلها في ميزان حسناتك، الله يجازيك بالخير والخمير والتيسير. شافت هينه في بنتها اللي هي يوسف وغمزاتو، اما هو كيخنزر فيها وما حامش راسو على هاد التبهديل اللي هو فيه. عمرو لبس النساء حتى لبساتو ليه هي، سوكات ليه وعطاتو قفطان والبلغه والدبالج دارهم في يديه، والحايك وحتى من نقاب لبساتو ليه. كره راسو وما حملش هادشي اللي هو فيه، ولكن على قبل ختو يدير اي حاجه. ايوا خلاوها ناس زمان، سوق النساء سوق مطيار، يا داخل حدي راسك يديو لك راس مالك ويوريوك من الربح قنطار. رحب التاجر بهينه ويوسف اللي عند بالو بنت، دخل عند مراتو البيت وخبرها باللي معاه الضياف، توجد ليهم اللي قسم الله، غير يتغداو ويوصلهم لمرادهم. رحبات بهم المراه اللي كانت سميتها صفيه. من بعد ما التاجر صلى الظهر وتغداو، جمعوا الوقفه وشدوا الطريق مع التاجر، بقاو غاديين مسافه حتى كيبان لهم قصر السلطان لقمان، كيبان فوق واحد الكديه ما عالياش بزاف. التاجر وقف وكيشير بيديه: هذا هو القصر، كيف كتشوفوا راه محروس، كون سعفتوني كون بقيتو معايا، ولكن نتوما تعرفوا انا دابا خاصني نمشي نحل الدكان، وإلا جاب الله وبغيتو شي حاجه راه كتعرفوا الدار والمحل. مرحبا بكم. هينا مغطيه وجهها: الله يعز مقدارك وينور طريقك. التاجر اشار لهم بيديه ومشى.
غير غاب على عينيهم، هز يوسف النقاب وغبش فهينة كيهضر بالغوات. لا هادشي اللي بقى خاص، لبستيني هاد اللباس ديال العجب ورديتيني مرا على خر ايامي، وسكت ما قلت والو. رديتيني بكم وما كنهضرش، بقى غير ديري عليا البردعه وتركبي ليا فوق ظهري. هادشي اللي بقى خاص، راه كتنساي راسك. لا مولاي، بغيتيني نقول لهم راه كتهضر وصوتها كيفتن بالزين بحال صوت العود الا غوت ياك. ما يفرقوا بينك وبين الراجل غير باللباس، ويعوقوا بينا ويخفيونا من على الارض. اللهم نردك بكم ولا شوهتنا وعلى من يتهز فوق الجامع. صبري قليله هينه وما نضمنش ليك نبقى صابر على هاد الهبال والروينه. هنا علمتك. رجع النقاب وتمشى قدامها وهي وراه. طلعوا لفين كاين القصر حتى وقفوا. تكلمات هينه: انا غنتكلف باش ما دير لينا انت شي فضيحه. جلست هينه تكورات وشاد رجليها وكتنين. يا ميمتي رجلي، الله يا ربي، الله واش هاد المكتاب كتاب عليا، الله يا ربي وانا غير وليه وما عندي صحيحه، الله يا ربي انت عالم ومطالع بيا. رجلي رجلي رجلي. مشات ليا الركيزه علاش كنوقف وباش كناكل الخبز. الحراس اللي قدام القصر سمعوا النواح، شي شاف شي وتحركوا يعرفوا منين جاي هاد الصوت، حتى كتبان ليهم مرا واقفه طويله ووحده جالسه في الارض شاده في رجليها. قربوا منهم حتى وقفوا عليهم. على لا اش كاين؟ اش وقع هنا؟ ما لقيتي فين تنوحي وتعدي غير حدا قصر السلطان؟ نوضي علينا من هنا. تكلمات هينه بصوت ديال شي وحده كبيره في العمر. الله ولدي، حشومه عليك وانا قدام ميمتك، زعما غير جيت انا وجلست هنا مشهيه في الشمس وعافيتها، راني طحت من فوق حماري ودابا ما كنقدرش نحرك رجلي، وحتى بنتي مسكينه ما عندها حيل وهي بكمه وهبيله. جاوبها الحارس: شكون نتوما ومنين جايين وفين غاديين بكم رجليكم؟ اولدي حنا غراب على هاد الدوار. بدات كتبكي وتعاود في قصتها الحزينه. ايها ولدي، ما كنت كنكبرها لشي حد ولا نتحوز عنده، كنت بزيني وبمالي وبهايمي، ولكن الراجل المتعوس ديال راجلي غير بانو فيا شي شيبات كركبني انا وهاد البنيه مسكينه. بنتي حيت ناقصه من العقل واللسان حقرني بيها وباع ليا بهايمي وجرى عليا. ايوا من داك النهار وحنا هازين رزامينا وندورو من قبيله لقبيله وحتى حد مازال ما قبل علينا. شافوا الحراس بعضياتهم وواحد قال الثاني بشويه: نعيطوا على القايد هو يتصرف معاهم ويعرف مالهم واشنو حالهم، هو يتصرف ونخرجوا حنا من باب واسع، لا عين شافت لا قلب توجع. اش بان ليك؟ حتى انا كلامي من كلامك، ندخلوهم للقصر ونديوهم للقايد هو يعرف شنو يدير معاهم. يوسف طالق ودنيه ومركز مع هينه وعلى فطنتها وتمثيلها والتحرميات ديالها. وقفوا الحراس على ريوسهم: غادي ندخلوكم للقصر يشوفكم القايد هو يتفاهم معاكم، يلا. نوضوا هينا اللي بدات كتعكز بالعاني وجر يوسف حتى هو ومعاهم حميرهم وقشهم. تفتح باب القصر الكبير، دخلوا ليه وهينا غير كتنين وتدور في دوك العينين وتشوف حداها. اما يوسف النار في قلبه عاد ما زاد شعلات وشعلات منين تحطت رجليه في القصر اللي مولاه وحاكمه. خطف اختو بلا رحمه بلا شفقه وبغى يستغلها ويديرها تحت رجليه. في وسط واحد القاعه واسعه وعريضه واقفين هينا ويوسف، حتى دخل عليهم القايد اللي غير علات هينا في عينيها عرفاتو غير من عينيه واللبسه، حيت كان ملت من نهار خطف رحمه. كانت كتسناه غير يتكلم باش تزيد تاكد. نطق القايد: عاود لي الحارس حكايتكم، اشنو بغيتو وفاش مرادكم؟ تكلمت هينا: اولدي حنا ما بغينا والو غير فاش نخدمو ونشغلو يدينا، وشي بيت يقبل علينا. كيف كتشوف حالتي كبرت وشخت ونواضري شابو وبنتي مسكينه ناقصه ما تقدر تتكلم ولا تاخد بحقها، ولكن كتخرج الذهب من يدها. القايد صغر عينيه وكيحك في الحيتو ويخمم: اشنو كتعرف دير هاد بنتك البكمه؟ اسيدي من حديده دير ليك خاتم ونباله وخلخال. مزيان. عندكم شي حاجه هازينها معاكم ولا بلاتي خاصني نشوف بعينيا هما اللي كنثق بهم؟ اييه سيدي، ما قلتي عيب. صيفط القايد العوين ديالو، مشى وجاب شي سلوكه معاه حطهم قدام يوسف. كلشي قدامك، ورينا حنتي يديك. طلع فيه يوسف عينو وهز دوك السلوكه خشاهم بين يديه
وجلس كيبدع ويدور هنا ولهيه. حط ليه الدبليج وراح حط ليه الخاتم، والمرة الثالثة حط ليه خلخال. القايد هز حجبانه بإعجاب وشاف في يوسف. تبارك الله عليك، ما عندي ما نسالك. هينا متبسمة تحت نقابها. اش قلت لك سيدي؟ راه بنتي كتخرج الذهب من يدها. وعلاش ما تزوج داك اللتام ونشوفوا وجهها؟ ياك ما شفتها ما كتصرش العين. هينا حضرات عينيها. يا ريت سيدي تعري على وجهها وتبان. هادي زمان كنت كنطيب في الخبز، كان جايه عندي تجري، تعكلات وطاحت، وما يجي وجهها غير فوق الكانون العافيه. ايوا واخا داويناها بقى وجهها هكاك. والحكيم قال لينا وجهها ما خاش يشوفوا الشمس. داكشي باش من صغرها وهي دايره هاد النقاب. ما علينا، غنقول ليامنا توجد لكم بيت فين تكونوا بجوج، ولكن بلا ما تفرحوا وترتاحوا، حيت الكلمه الاولى والاخرى لمولاي السلطان، هو اللي غيحكم واش تبقاو ولا تمشيو في حالكم. عيط القايد على يامنة اللي حضرات، عطاها امر توجد البيت للضيفات. داكشي اللي كان. تبعوا يامنة من اللور ودخلاتهم لواحد البيت. تكلمات يامنة: هنا فين غتكونوا حتى نشوفوا السلطان باش غيحكم، وديك الساعه يحل الله. بغيتو شي حاجه طلبوها مني انا يامنة، وانا هينه، وهادي بنتي فضيله. مرحبا بكم، انا مشيت، تبغيو شي حاجه عيطوا ليا. خرجات يامنة وخلاتهم بجوج. غير خرجات زول يوسف اللتام وتنهد تنهيده طويله كان مخلوق. اويلي اشنو كدير؟ كنتنفس، تخنقت، ما قدكش هاد الحوايج خانقاني بيهم، بغيتيني نبقى مخنق في هاد الخرقه؟ ولا جا شي واحد على غفله؟ ما كاينش اللي غيدخل على جوج عيالات بلا ما يدق الباب. غير ارتاحي. دورات هينا راسها وحيدت داك الحيك عليها. كانت لابسه تحتو بزاف ديال الحوايج باش تبان عامره، وعاقفه راسها بعرام ديال الزيوف باش زعما تعطي منظر بلي راها شارفه. قسات كتنش على راسها، دورات وجهها عنده ولقاتو حاضر راسو، هاز حاجب ومهبط الثاني وساهي. فاش كتخمم؟ فختي هي دابا قريبه ليا، وما بيني وبينها غير حيوط وبيبان، ما عرفتها في اش من بيت. خايفه عليها، اما نقرب للدنيا سفاها على علاها، ولكن بغيت نلقاها هو الاول ونشوفها، وديك الساعه نعرف اشنو ندير. غادي تلقاها وغادي ترجع معانا، غير هو بشويه عليك وبلا ما تسرع. راه سخونية الراس كترجع بالبروده، وديك الساعه ما تنفعك ندامه. اللهم الواحد يشور ويقيس ويحلها بالعقل راه يكسب. شاف فيها مزيان ورجع لفين كيشوف. عند لقمان. تكلم لقمان: وتأكدتي منه مزيان؟ تكلم القايد: ايها سيدي، والصراحه داكشي اللي كتخرج هاد البكمه بحال الذهب في وسط الماء. ما فيها باس، القصر مفتوح لضيف الله، مادام المراه كبيره وما عندها فين تمشي خليوها معانا وبلا ما تخدموها. اما بنتها عطيوها بيت صغير فين تبقى تخدم خدمتها وتقاد لعيالات القصر بلا ما يصدعوا ريوسهم يخرجوا على برا. امضرة، اشنو درتي مع دوك البنات اللي جبتي لهنا؟ كاع البنات رجعوا في حالتهم لدواورهم ولعند والديهم، بقاو غير شي 3 هكاك، والبنت اللي جبنا من القبيله ديال ولاد حدو. لقمان سكت ودور راسو كيفكر. هاديك غير خليها حتى من بعد. المهم انت دابا سير وحل عينيك مزيان، ما بغيناش الغلط اللي طيحنا فيه الوالي جديد وبلا ما نوصيك. كن هاني يا سيدي. خرج في حالته القايد. بقى السلطان لقمان واقف وكيفكر. وجه واحد وإنسانة وحدة شاغلة بالو وما بغاش تحيد من راسو. سكناتو اشنو زعما يكون العشق من أول نظرة اللي حكاو عليه ناس زمان، الأدباء والشعراء القدام. ولكن لقمان عمر قلبه دق لشي مرأة، ولكن علاش بالضبط رحمة؟ نظرتها الحادة وشفايفها وجهها اللي داير ما بغاوش يتحيدوا ليه من بالو، كلامها وشجاعتها اللي فكراتو في الماضي. حضر راسو باش ينفض من بالو هاد الافكار، ولكن كل ما كيغمض عينيه كتبان ليه قدامه غوبش وداري يديه وراه وخرج من بيتو. شافوه الحراس وعطاوه السلام، تم غادي مصغر عينيه حتى شافتو يامنة وجات كتجري لعندو. اش حب سيدي مولاي لقمان نحضروه ليه بلا ما يكلف راسو. يامنة، واش بغيتي تمنعيني ندور في داري؟ شافت فيه يامنة بخوف. لا حاشا يا مولاي، يتقطع اللسان اللي يقول هاد الكلام، انا بغيت راحتكم سيدي. ما كاينلاش يا يامنة، انا عارف راحتي فين. الناس اللي وصلوا للقصر قابلتيهم؟ ايها سيدي، عطيتهم بيت كيف ما امر السي القايد. مزيان،
يلا غيكمل طريقه وهو يرجع عند يامنة. رحمة في بيتها؟ ايه سيدي، نوجدها ليك؟ لا، في اش من بيت هي؟ حضرات راسها في بيت نسمة الليلة سيدي. دور راسو لعند يامنة. سكت بلا عريقو وغوبش. ياك قلت داك البيت يتسد ويولي بيت ديال الخزين وما بقى حد يدخل. هضرتي ولات زايده ناقصه في هاد الدار؟ لا سيدي، حاشا، سمح ليا والله ما قصدت. انا غنمشي دابا نخرجها منه، كون هاني يا مولاي. وقفها لقمان بيديه واشار ليها تكمل خدمتها، وهو كمل طريقه. ما لقى راسو غير واقف قدام بابها. لحظه رجع خطوه اللور، شويه رجع بخطوات للقدام، هز يدو ودق 2 دقات وتفتح الباب. كانت واقفه قدام السرجم المشبك بالحديد اللي كيطلع للمرح ديال القصر، ساهيه في النافوره الصغيره وفي الماء ديالها اللي كيتكب وفي طيورها الملونين. ما حسيتش به امتى دخل حتى سد الباب وكان وراها. دورات وجهها جهته، شافت فيه وهي ساكته، ورجعت كتشوف في السرجم ونطقات. تمنيت كنت طير بجنحين ملونين، نطير فوق من هاد القصر للسما العاليه الصافيه، ونحط في اي بلاصه بغيت. ماشي سجينه بين 4 د الجدران. فين كنت وفين وليت؟ كنت بحال الريح البارده، بحال وردة مسك الليل. اما دابا سكتات. لقمان قرب منها. اما دابا شنو؟ شافت فيه. اما دابا مسجونه ومصيري بين يديك، تحكم فيا ودير ما بغيتي او لا. تنهاد وشاف في السقف. عمرك تحكمي على الناس من كلمه او لا حرف او لا فعل هما ما عندهم حتى دخل فيه؟ زعما نفهم من كلامك باللي بلاصتي في هاد القصر، ماشي من تحت راسك مولاي السلطان لقمان. تسمعات سميتو بحال رنة الخلخل من فمها. هز عينيه السود فيها وتبسم. انتي ما عارفه عليا والو، ولا على قبيلتي ولا ناسها. جيتي وحكمتي، ولكن ما نلومكش، نلوم الناس اللي داير فيهم الثقه ومخليهم في كتافي وفي جنبي، وفي الاخير طعنوني في ظهري. خلاوها ناس زمان، كنت صحاب هاد كتاب من دق الباب. ما عنديش مع القيل والقال، كنفهم نيشان، وما عنديش مع كثرة المعاني والأقوال. تبسم لقمان، الحر بالغمزة والعبد بالدبزة، والهضرة كتعاود غير مرة واحدة. وإلا قلت لك باللي ما عنديش يد في اللي وقع وفي البنات اللي يدخلوا للقصر ما غنتيقش. إلا بصح ما كنتيش انت، شكون غيكون؟ وكون بصح ما نكونش انا هنا، وما يكونوش دوك كثرة البنات بحال النبات نابتين في البيت اللي حدايا. ضحك لقمان. كانوا نابتين، دابا كل زريعة رجعت لبلاصتها. صغرات في عينيها. كيف الزعمة بغيتي تقول باللي كل بنت مشات في حالها؟ بحال اللي فهمتي. ويلا بصح هادشي علاش انا مازال هنا؟ من بعد كلامها حضر راسو، تنهد تنهيدة طويلة ورجع دار عندها، تقابل معها، عينيه مع عينيها، كيشوف فيها نظرات في شكل ما مفهومينش وغراب. هي براسها ما عرفاتش كيفاش تفسرهم او لا تفهمهم. حتى نطق. انا براسي ما عارفش علاش مخليك هنا، ولكن اللي عارف هو صعيب نخليك تخرجي من هنا. حضر راسو وتم غادي جهة الباب حتى تكلمات. هذا كيتسمى ظلم وحقرة. شاف فيها وتبسم، ويمكن يكون عشق من اول نظرة. حضر راسو ودار يديه وراه وخرج، مخليها تايهة في كلامه وما فاهمه فيه والو. خرج لقمان من عند رحمة وهو متبسم وفراسو 1000 سيف. رحمة تكون ليه حلالو وشريكة حياته، ويخليها تبغيه وترتاح ليه. داز من جنب بيت الضياف اللي عطاو الهينة ويوسف، وقف وصغر عينيه كيفكر. يلا غيكمل طريقه. رجع ودق الباب. يوسف سمع الدقان، شاف هينة اللي أشارت ليه يدير النقاب، قدت حالتها كيف كانت وفتحت الباب. بان ليها راجل طويل وعريض وباينه فيه همه وشان. انطق لقمان من بعد ما دوز عيني على هينة ويوسف. انتوما هما العيالات الجداد اللي تكلف بكم القايد؟ اياها ولدي، حنا هما. شكون سيادتكم؟ السلطان لقمان، حاكم البلاد. شافت هينة في يوسف اللي زير على يديه بالاعصاب، واخيرا السيد اللي خطف اختو قدام عينيه، ما كره شكون يشدو ويدفنو قدامه. مرحبا سيدي، والله يجازيك بالخير ويكتر من مسالك. كيف صادفتينا في قصرك وفي بلادك؟ ما كاين باس، قال لي القايد باللي عندكم صنعة زينة.
ايها سيدي، اش حبات خاطرك نوجدها لك في الحين، ماشي ليا ولكن لواحد الانسانه غاليه عليا. بغيتكم توجدوا ليها نباله وخاتم وخلخال وسلسله وتاخدوا عبارها. غنصيفطها لكم مع يامنا ونبغيهم يوجدوا غدا، حيت عندي بهم غرض مهم لواحد الليله مهمه. ما يكون غير خاطرك مولاي، كون هاني ونعس على جنب الراحه. الا عجبتني خدمتكم غادي نتهلا فيكم. يلا خليت لكم الراحه. خلاهم ودار ومشى مكمل على طريقه. سدات هينا الباب وتنهدت تنهيده طويله ديال الراحه حتى سمعت ضربه في يقاتها. كان يوسف اللي خبط يديه مع الحيط بالغدايد اللي فيه. جات عنده كتجري، شدت ليه يديه. اويلي استغفر الله، شنو درتي؟ عطبتي يدك؟ واش انت بصير؟ شاف فيها يوسف وعينيه حمرين شاعل فيهم العافيه. كيفاش بغيتيني نكون وانا وجهي وجه اللي خطف لي اختي؟ كيفاش بغيتيني نكون انا دمي ما باردش بحالك وما عنديش مع الحيله حسن من العار اللي دار الذنب يستاهل العقوبه، وعقوبه هاد السيهم لقمان غتكون على يدي وقريب. ها العار، برد دمك وخلينا حتى نوصلوا لمرادنا ونشوفوا رحمه وناخدوها في احضاننا. عاد ديك الساعه نشوفوا شنو غيكون. دابا خاصنا نوجدوا ليه السلعه اللي قال عليها. ما كرهتش داك الخلخال نخلقوا به وناخد ليه روحه. وصافي يا يوسف، السيده غتجي، خلينا هاني الله يجازيك بخير. دار عندها يوسف كيشوف فيها بواحد الطريقه في شكل، حيت اول مره كتنطق سميتو بلا مولاي ولا سيدي. عجبو الحال وعجباتو رنت سميتو بين شفايفها. تصدق الباب، شافت هينه في يوسف وغمزاتو باش يسكت. عاد فتحات الباب، كانت يامنه دايره تبسيمه على فمها. جيت نقول لكم باش تلحقوا عليا البيت فين غتبداو الخدمه. وصاني سيدي باش ندي لكم البنت اللي غتخدموا ليها، راها كتسناكم، غتاخدوا عبارها. انا كنتسناكم بين ما وجدتوا ريوسكم. خرجت على برا كتسناهم. غمزات هينه يوسف اللي ما حملش هاد الشي، ولكن ما عليه غير بالصبر. هز باش كيعبر وباش كيخدم وتبع هينه بالسكات. سدات الباب وراها وتمات جايه جهه يامنه اللي شافتها وتبسمات. عطاتهم بالظهر، هي سابقاهم وهما تابعينها حتى وصلوا لواحد الباب في القرونه والقبضه ديالو في الكحل. وكانوا حداه جوج خدم، غير شافوا يامنه حطوا يديهم على الباب وفتحوه. دخلت يامنه ووقفت كتسناهم حتى دخلوا. هينا معليه راسها وكتدور وتشوف داك البيت الكبير. عاد بنت ليها بنت عاطيهم بالظهر وكتشوف السرجم ساكته وساهيه. قربت منها يامنه وشدتها من دراعها. تصرفي بحال جميع الناس، شكون بحالك؟ السلطان فضلك على جميع الناس واختارك. حني الراس وزيدي ياخدو الناس القياس. ما كاينلاش دوك السناسل والدبالج، يلبسهم هو ولا يعطيهم لمراتو، اما انا ما بغيتهمش. جراتها يامنه تحت انظار يوسف وهينه، دوراتها من جهه الكرسي ووقفتها قدامهم. لحظه الزمان وقف فيها، كيتسمع اصوات انفاسهم والهوا داخل من السرجم. يوسف ما متيقش باللي السيده اللي كتعرض لهذا التعامل اللي داز تحت عينيه هي اختو رحمه من لحمو ودمو. ما بقى عارف ما يدير من غير قلبه اللي كيضرب بالجهد والحمو اللي ولا سخون ويدو اللي شدها غير بالزز من كثرة الاعصاب اللي تعرض ليها اليوم. ودابا شوفت اختو كملت كل شيء وخلاتو يتراجع على قراره. تكلمات يامنه، تقدروا تبداو خدمتكم. السلطان بغاكم تكملوا هاد الليله باش الغد يكون كل شيء واجد. الغد غادي يكون مهم بالنسبه ليه. يامنه تبسمات وشافت فرحمه اللي وجهها محيم التعابير. تكلمات هينه، واخا يا لالا، ولكن واش غتبقاي معانا هنا؟ ايه علاش؟ لا، ولكن غير بنتي فضيله ما كتقدرش تخدم قدام شي واحد، خاصها تكون يا بوحدها يا مع ميمتها. تقدري تسناي على برا بين ما نساليو. غوبشات يامنه وشافت فرحمه ونطقات بالهمس. عندك ديري هكا ولا هكا والجميل لسانك، انتي عارفه وانا عارفه. رحمه ما جاوباتهاش، حدها خنزرات فيها وحنات الراس. انا غير حدا الباب بين ما ساليتو. خرجت يامنه وهي الدور وتشوف فيهم. سدات الباب من وراها ووقفات. هينا رجعت شافت فرحمه. اري ليا يدك يا الغزاله، يا اللي عينيك دايرين حاله. كنشوف الغمه خارجه من قلبك وعينيك حزان، شكون قلقك؟ وخطفت تبسيمه من ثغرك. هزت رحمه فيها عينيها. ما بغيت لا عبار لا خلخال لا دبليج، سوا يكون من الفضه ولا ذهب ولا نحاس، غير عذبتو راسكم على الخوال خاوي.
تكلمات هينة بهمس: ايوا ماشي عوايد رحمة خت السلطان وبنت قبيلة ولاد حدو تكون بحال هكا او لا. رحمة جمعات غباشتها، ما فهمت والو. واش فعلا سمعات مزيان ولا لا؟ ولكن انت منين جبتي هاد الكلام ومنين عرفتي هادشي اللي كتخرجي من فمك؟ شكونتي ومنين جيتي؟ نزلت هينة التام من على وجهها وحيدت الحايك. رحمة بانت الدهشة والفرحة والتبسيمة على وجهها، ما نطقات بحتى كلمة. حدها نقزات على هينة وعنقاتها، جاتها البكية مخلطة مع الفرحة. ما متيقاش راسها باللي هينة قدامها، بحال الا كانت في شي غار مظلم وبان ليك واحد الضو خفيف ديال الشعاع. بعدات رحمة على هينة: ما متيقاش باللي انت قدامي، كيفاش وصلتي لهنا وشكون صيفطك؟ خويا ياك صيفطك يوسف؟ هينة دورات وجهها لجهة يوسف اللي زول النقاب من على وجهه. دارت رحمة وشاف فيه، جاتها صدمة، نزلوا دموعها كيجريو من عينيها، ما قدرش تعنقو، حدها كتنخصص وتبكي، حتى حسات بيديه جراتها وخشاتها وسط صدرو. شش، انا هنا، ما تخافيش، انا معاك، ديما كنقولها لك منين كنا صغار، مادام انا مازال في الحياة عمر شي حاجة ما غادي تأذيك ولا غادي توصل ليك. بعد عليها كيمسح دموعها اللي هابطة. هينا نزلوا دموعها منين شافت هاد الرابط اللي بين الخوت اللي هي ما عمرها حساتو. رحمة ما بين دموعها: غتخرجني يا خويا من هنا ياك؟ ما غاديش تخليني؟ عمرني ما غادي نخليك، غنديك من هنا قبل الفجر، غير كوني هانية. رجعات عنقاتو وهو كيدوز يدو على راسها، حتى هضرات هينة: يلا نكملو شغالنا قبل ما نحصلو. حيدت رحمة وبعدات، رجعات لبلاصتها. يوسف رجع النقاب وهينة رجعات الحيك والتام. شوية تفتح الباب وطلات يامنة: ساليتو ولا مازال؟ لا واه، سالينا وخدينا القياس. دخلت يامنة وهزت رحمة من يدها: نخليكم دابا تبداو في شغالكم. رحمة دارت وشافت فيهم وفخوها بالخصوص، كترجاه بعينيها. غير هي خرجت تبعاتها هينة، فتحت الباب، طلات براسها من هنا ولهيه وما بان ليها حد، وتبعاتها على ريوس صباعها. بقات وراها حتى عرفت البيت فين دخلاتها، ومن الصدفة بيتها قريب للبيت اللي عطاوهم. رجعت تاني كتجري على ريوس صباعها، دخلات وسدت الباب من وراها. شاف فيها يوسف: أمضرة، كل شي هو هذاك، كن هاني، عرفت البيت اللي عطاوها، بيت بابو منقوش ولونو كحل. صافي مزيان. عند رحمة تكلمات يامنة: دابا عجبتيني، درتي عقلك، هكا ما غاديش تعذبي السلطان. مولاي كيبغي المراه اللبيبه اللي تعرف اللي ليها واللي عليها، ما يبغيش المراه البرواله اللي جيبها يا فم وقول. رحمة شافت فيها: درتي اللي بغيتي ودابا خرجي عليا، بغيت نريح راسي، حيت حتى انا بحال سلطانك ما كنبغيش كثرت الهضره اللي خاويه وما عندها فاش تنفع. يامنة ما عجبها حال، خنزرات فيها وخرجات، ضربات بالباب. رحمة تنهدت تنهيدة طويلة ومشات نيشة للسرجم، كطل وتشوف في السما وتبسم. الليل كله يوسف غادي جاي في البيت وكيفكر ويحك في الحيتو. هينا كتشوف فيه: الله يا ربي الله، وليتي داير بحال الشكوى ديال الحليب، طوختي ليا راسي وعيني. ما غادي نرتاح ولا يهنا ليا البال حتى نخرج اختي من هاد المكان وناخد بحقها من اللي كان سباب. بلا صداع ولا هبال، رحمة لقيناها وغادي نديوها معانا بلا ما نجبدو علينا الحل، وحنا غير 3، 2 وليات وراجل واحد، غياكلونا بحال شريب الماء وحتى واحد ما يجيب لينا خبار. انتي الخوف راكبك من ساسك لراسك. معلوم نخاف، خليت ورايا ميمتي وبا والوالدين ما يسخى بيهم حد. انا غادي نعس نرتاح شويه بين ما وصل الوقت. جمعتي بعد الرزمات ما خليتي والو؟ ما خليت حتى حاجه، ولكن اللي كنخمم فيه هو بهايمنا فينهم وكيفاش هنهربوا من غيرهم. كنقول ليك عينيك فشي وعقلك فشي، همنا هم اللي كيشوف الغيام في السماء ويدير حايكو في الماء. ميقات هينا، رجعنا للقوافي تاني. كنقول الحق، السرجم قدامك النهار وانتي عينيك يدورو وما شفتيش بهايمنا المربوطين حدا الشجرة العالية. وسبحان اللي ما يسهى ولا ينسى، خليتك للراحة نرتاح شوية قبل ما الفجر يهلل. تكات هينا وغمضات عينيها، اما يوسف ما غمض ليه شفن وهو كيفكر ويخمم. داتو عينو على جلستو، ما قفزو من بلاصتو غير سياح ديك الفجر. وهذا هو الوقت. توقد يوسف ودار حداه، وقف ومشى جهة هينا
كيحرك فيها حتى فقت مفزوعة. غير بشوية عليك، هذا غير انا. صافي، واش وصل الوقت؟ يلا قدي حالتك وهزي رزمتك، ما عندناش الوقت قبل ما يصبح الحال وتطلع الشمس. بالزربة هينا جمعات الحوايج، دارت الحايك وغطات وجهها وخرجت هي ويوسف اللي هاز الشمعة في يديه مضوي بها الطريق. تمو غاديين على صباع رجليهم كيشوفوا وراهم وقدامهم اللي يحصلهم شي حد. ما وقفوا حتى الباب ديال رحمة اللي كان مضوي ونور الشمع جاي منه. دفعوا يوسف بشوية. دارت اختو اللي كانت كتسناه بفارغ الصبر، غير شافتو عينيها فرحوا ولمعوا. يلا غتهضر، حتى سكتها يوسف ونطق بالهمس. ماشي وقت الهضره هادي، يلا ما بقى عنا وقت. شد في يديها وتبعاتو من اللور. سمحات في دوك جوج قفاط اللي هداها السلطان وتبعات خوها. هما غاديين والقلب كيضرب 100 ضربه. الخوف مسيطر على هينا ورحمه، اما يوسف ما عنده مناش يخاف، يا ربحه يا دبحه. واحد الهدوء غريب بزاف، بانوا ليهم جوج حراس غاديين جايين. وقف يوسف ووقف هينا ورحمه، تخبعوا شحال هما واقفين حتى بانوا ليه الحراس غابوا. عاد اشار لهم بيديه يكملوا طريقهم. خرجوا من الباب ديال القصر وبقى لهم يخرجوا من الباب الكبير. عند بالهم باللي ولاو في امان، ولكن وقع ما لم يكن في الحسبان. تسمع صوت وراهم، صوت ثقيل رجولي. فين غاديين؟ واش من ريح طايره بكم؟ وقفوا بثلاثه بهم. نطقات هينا بالهمس. مشينا فيها اليوم نتدفنوا حيين. دار يوسف هو الاول، عاد رحمه وهينا كانوا وجها لوجه. سلطان لقمان كيشوف فيهم بنظرات غامضه وقبيحه. تكلم لقمان: تبارك الله، وليت ندخل نصابه والسراقه الباب داري. زول يوسف اللتام تحت ذو القمره وذو القنديل. تكلم بنفس النبره: الا كان بيناتنا شي سراق فراه هو انت اللي كيخطف بنت من قبيلتها. اشنو كيتسمى؟ لقمان خنزر: شكون انت وشنو كدير هنا؟ شويه وتجمعوا الحراس كاملين هازين السيوف عليهم، ولكن يوسف ما تزعزعش. السلطان يوسف حاكم بلاد ولاد حدو وخو الاميره رحمه. لقمان سكت وتصدم، ما كانش متوقع هاد الصدفه. يمكن يوسف ما بقاش عاقل عليه، ولكن لقمان عاقل عليه ومزيان.